ما شاء الله. هذه لقطات لسحابة كفار، سحابة طيبة طيبة طيبة، وكسرت، الله العالم انها تبي تكسر ويلحقها مزن طري. الحين تقريبا باقي على حايل 25 كيلو. هذا البرد جنوب غرب حايل. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم اطرح البركة يا حي يا قيوم. اللهم لك الحمد والشكر. اللهم لك الحمد والشكر. احنا جينا من المعيقلات والله سيل طيب، والشعبان تمشي هناك.